السلام عليكم المشاهدين، كدايرين مع الصحة؟ ان شاء الله تكونوا بصحة وعافيه ويلقاكم هذا الفيديو باحسن الاحوال والظروف. فيديو غيكون خفيف ظريف، وما تنساوش تشتركوا معايا في القناة اللي هي نجمه مغربية. تنهضر على يسرى اللي خرجت البارح بواحد ال live وخرجت مغدا، وما نكذبش عليكم انا ما عارفاش هاد شكون هاد مولات الموزون، باش ما انا سبقت وقلت انا غندير الحقيقة ولا شيء على الحقيقة، ما نكذب ما نصفط ما نعير حد. اللي شفتو في البلاصة ديالو راه غنقولها. ما عرفتش شكون هاد مولات الموزون نهائيا، انا ما عارفاهاش. وهذاك الشيء اللي كتقول يسرى لو كان بصح هاد مولات الموزون، انا ما عارفاش هاد مولات الموزون فين كاينه. اللي سمعت منها قالت لها دخلي للمغرب، اذا ما كتكونش داخل المغرب على الكلام اللي قالت في ال live ديالها، ولكن ما عارفاهاش ولا عارفه قناتها ما عارفاهاش. داكشي اللي كتقول الا كان بصح هادشي فات خرجت الخبرة ديالها وباقا كتشوه في يسرى، انا كنقول لك هاد ايام ولات الموزون حشومه عليك، حيدي من هادشي، خدموا على القنوات ديالكم، ما تشدوش واحد الانسان وتبقاو تعيروا فيه. واحد الانسان اللي بقى تابع مستقبل، بقى تابع زواج، بقى تابع ان شاء الله غتولد ولاد. علاش بحال هكا؟ علاش؟ صافي واش ما كتعدكم شي حاجة كتعرفوا تنساو؟ صافي راه نتوما عارفين وشنو وشفتوا، الحقيقة بانت والبراءة بانت، وديك العلاقة اللي كانت لك مسكينه 3 سنين وانا مستحملاكم 3 سنين وهي كتقولوا ليها مع باك، ماشي شي واحد كاع اللي غريب. عرفتي شنو هي مع باك؟ ما تروح شي وحده اخرى بلاصتها كون انتحرات. واش باغيين شي واحد ينتحر يعجبكم الحال؟ واش عزيز عليكم جنازه تمشيو فيها؟ حشومه عليكم. انا ما تنعرفش هاد مرات الموزون، ولا لا كنتي شفتي هاد الفيديو حشومه عليك ودخلي سوق راسك، ديري واحد المحتوى. بغيت ننتقدي ولكن بدون شتم وسب. راه هاد الشيء من واحد الانسان من كيشدو كيعير واحد الانسان وكتقول ليه تا هذا وتا هذا، راه اقسم بالله وما يكون لما كانش شي واحد راه هو فيه هاد الشيء ما يقدرش يقولو. راه حنا ما غنحاسبو حد، راه الله اللي غيحاسبهم، حنا غادي يحاسبنا فقط. المهم انا تنبعد دابا على يسرى، وتنتمنى يسرى ما تفرجش في شي حاجة اللي غتاديها. بلاش تشوفي لها انت لاش تابعه هاد مرات الموزون ملي كتحط فيديو كتفرجي فيه، ما تفرجيش فيه، خليها هي راه الاخلاق ديالها غادي يخلصوها، ما تفرجيش وهني راسك. هضر على امي نعيمه اللي هي صراحة هي شت ال live ديالها اللي حتى هي عندها المشاكل، الله يفرج المشاكل ديالها والله يفرج على كل واحد. وكما سبقنا وقلنا اللي كيدير الذنب راه تيتساهل العقوبة، حنا باقيين حنا مع الحق ومع القانون ولا شيء على الحق. يعني لا ما كانش الحق ولا ما كانش المخزن غيتدخل، راه بنادم غياكل بعضياته. ولا بد مني كيكون واحد الانسان يظلم شي واحد، راه حنا بنفسنا تنطلبوا المخزن ياخذ الحق ديالو. هذه الصراحة شفناها البارح تتهضر مع النسيب ديالها اللي هو بات منعيم، وباغا دير ال live كله عليه. انا كنقول لك امي نعيمه، انا ما كنقول لك الله يفرجها عليك ويفرجها على الجميع، ولكن خليك عارف المشاكل ديالك، وراه عندك محتوى باش تخدمي. انت دابا غير بركي وهضري على المشاكل ديالك راها كافيه، بلا ما تبقاي تجبدي بات منعيم. راه انت دابا الا كان عندك المشكل مع بات منعيم، حنا غنهضروا بصراحة. راه كون كان بات منعيم خايب راه غتوحلي معاه، راه غيقول لك ولدي دخل الحبس بسببك وبسبب عائلتك، ياك؟ باش نقولوا باش ما نغطيوش الشمس بالغربال. يعني بلا ما تزيد تبقاي تعاطي معاه، قلتي درتي ركبتي على الموجه ما ركبتيش على الموجه، راه الموجه راه انت بنفسك راكبه عليها، باش نكونوا واضحين. انت بنفسك واش دابا انت ناسيه الموجه؟ شنو دابا انت دابا عندك المشاكل وحنا شفنا كلشي. واش مشيتي امي نعيمه درتي شي فيديو كيما كنتي كديري، صيبتي الحرشه ودرتي شي محتوى ونسيتي الموت، راه كتهضري عليه صباح وعشية. يعني راه تا بات منعيم، راه بات منعيم راه تا هو في القضية، تا هو داك اللي داخل الحبس راه ولدو، تخاصم معاه تصالح معاه ولدو. تا راك تخاصمتي مع بنتك دزتيها، تا تضاربتي مع بنتك دزتيها. حنا غنقولوا غير كلمة حق، كما انا قلت غنقول كلمة الحق. ما تبقيش. ضربي مع واحد السيد اللي هو ولدو دخل الحبس. لا قلت لك كون دابا موت، دابا راه موت منعم او بات منعم، لا بغاو تا يديروا واحد القناة يبدا يعيروا فيك، راه غنقولوا من نشوفوا ثاني غنقولوا راه من حقهم. غيقول لك اودي راه ولدنا كان درويش، كان ظريف، كان ما تيهش راسو، جا عندك ولا واصل غادي يهاجم الناس كيتضارب، رغم راه هو اللي تاهمينو، الله اعلم هو اللي تاهمينو محيد ديك الزنقة. انا شفت، ماشي شفتو هو، شفت ناس كتقول الله اللي تيعلم، يعني راه غيقول لك راه انت اللي وصلتي لهاد الحالة. داكشي علاش امي نعيمه بعدي على عائلة منعم، بالعكس، ديروا الايد في يد، ديري ديك في يدهم، وقفوا مع منعم بجوج، ان راه كما كان الحال راه غيقول لك انت السبب. ديري داك في يدهم وشكريهم، وكما كتقولي يا منعم راه ما غاديش ندوزك، هذاك ربي ديما تفكري هادشي. ولا كان بات منعم خاصم مع ولدو عادي، انت تخاصمتي مع بنتك. المهم سمحوا لي، السلام عليكم، ما تنساوش تشاركوا معايا في القناة. كنعاود نقول لكم الله يجازيكم بخير، وانا راه ما غنسب حتى شي واحد وما غنعير حتى شي واحد، وما بعدنا ما نديرو بالمشاكل، ولكن كلمة حق راه غنقولها. ولا بانت لكم هذا الكلام اللي قلت لكم دابا كله ماشي حق، كتبوها لي الله يجازيكم بخير.